شعار مشويات الاصدقاء يقول لحم الخروف معروف. الله يساعدك حبيب الروح. هلا وشام. مشتاق لك هواي. سولف لي شنو عندك بالضبط. كباب غنم عراقي خالص، معلاق غنم، تكه غنم، ريش، قلب، بيض غنم، تكه دجاج، چلاوي. هذا لحمنا اليوم بيومه تازه. زين سؤال، شنو علاقة الاناناس بالمشاوي؟ علاقة حب. بس المنظر ما شاء الله، شوفوا لي الجمال والترتيب. عباس زين سولف لي ايش راح تسوي لي؟ كباب غنم اكيد ملك الساحة، معلاق، تكه لحم، كودن انت مسوي diet حبيبي، شيش بيض غنم. انا بالنسبة لي ال diet مالتي راح يخرب. يلا ننسى ال diet. شوفوا لي ما شاء الله هاي المشاوي من مطعم الاصدقاء كله عراقي خالص، واهم شيء اللي يعني هي ويا ال diet ترهم عادي. والطماطه انا احبها محترقه، وصيت اسوي لي اياها محترقه. هسه هنا المشاوي استوت وقلب استوى وياهن. عباس وهسه وصلت مرحلة الصراحة. شامات اذا واحد يسويها وهذا الكباب بس بعد شلون ينسحب بصمة. شوفوا لي الخبز شلون مكسب، ناخذ بيها شوية كباب وخضره بهذا الشكل، وناخذ زلاطه عراقية ما تحلى اذا مو وياها جاجيك بهذا الشكل، نمطرها بالرارنج العراقي. وهسه بهاي الخبزة راح نسوي لكم mix بين التكه، وناخذ وياها شوية ليه، اسوي لي close تكه وياها شوية ليه، نسحبها بهذا الشكل، واكيد طماطه العراقية المشويه. بالنسبة لي راح اخلي بعد ليه بهذا الشكل. عليكم بالعافية. مشويات الاصدقاء عنوانه بغداد، منطقة الصالحيه، هاي فلكه الملك فيصل، وهاي قناة العراقية هو مقابلها بالضبط.